حبايب قلبي عاملين ايه؟ اهلا بيكم في مكاني المفضل. النهارده عندنا فيديو حماسي وتشجيعي للغاية. هنكمل بقى التنظيفات العميقة بتاعتنا سريعا سريعا كده على المطبخ والحمام والريسبشن، علشان نحط مع بعض الديكوريشن بتاع الشتا كده وعلى نظافة، ونستقبل الشتا كده بقلب جامد. اللي اول مرة يشوفني، انا بسنت وده مكاني المفضل. اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس على الكل، اكتبوا لي كده في الكومنتات انكم اول مرة تشوفوني. خدوا لفة كده في القناة، في حاجات هتعجبكم قوي قوي قوي. واعملوا لايك للفيديو بقى كلكم. تعالوا بقى نشوف انا بعمل ايه. انا هنا بصوا، دي الحلل الجديده. اللي ما شافش الفيديو بتاع المشتريات اللي فات يروح يشوفه، هيعجبه جدا جدا جدا. المشتريات بتاعت الفتره دي هي للشتاء ولرمضان كمان. الحلل دي كانت من ضمن مشتريات رمضان. ما شاء الله انا استعملتها كذا مره بجد، ما شاء الله تحفه. قبل ما استعملها بقى عملت حاجه علشان احافظ عليها، فقلت اشاركها معاكم علشان كده تبقى يعني تستفيدوا. يعني لو حد هجيب حلل جديدة او هيجيب حلل جديدة يعمل كده. حطيت فيها زيت كده وسبتها لتاني يوم، وبعدين تاني يوم غسلتها عادي واستعملتها. طبعا غسلتها بسبونج عادية، مش بليفة فيها سلك ولا حاجة. بس فقلت اقول لكم كده المعلومة علشان يمكن حد يستفيد منها. دخلت بقى على الحمام، والحمام كان عايز تنظيفة عميقة جدا. فطلعت كل الحاجات اللي في وحدة الحمام اللي تحت الحوض، كلها كلها كلها. والبرطمان اللي انا بربطه ده في جزء كده بيتربط بمسمار. ده انا ما صورتوش معاكم تقريبا، مش فاكره صورته معاكم ولا لا. بس هو ده انا كنت طالباه من على امازون. المفروض ان هو كان هيجي 3 مع بعض، وجا واحد بس. طبعا كان غالي جدا على سعره. بس هو شكله لطيف، فانا بصراحه ما رجعتوش، سبته يعني. قلت مش مشكله يعني هينفع. ورحت جايبه بقى ايه البرطمانات القديمه اللي كنت عاملاها معاكم. فاكرين كنت عامله برطمانات كده في وحده الحمام. وفضيت بقى، حطيت في البرطمانات اللي انا صورتها لكم في المشتريات دي، واحده الكوتون بادز اللي هي المدوره دي، وواحده للقطن بتاع الودان. والبرطمان ده حطيت فيه خلل السنين اللي هي بيبقى فيها زي خيط كده. وانا بقى البرطمانات القديمه دي نظمت فيها الحاجات اللي عندي المبعتره، زي مثلا الشاور كاب، الحاجات اللي هي كانت مبعترة ومبهدلة الدنيا. يعني مش عارفة انا هبينها معاكم ولا لأ، بس دلوقتي هتشوفوا حتى المنظم. انا حاطة زي منظمات كده في وحدة الحمام علشان احط فيها الحاجات بتاعتي كده، تبقى ايه منظمة ومهندمة، والدنيا ما تكركبش على قد ما اقدر. بمناسبة المنظمات بقى، عايزة اقول لكم ان اليومين الجايين او الفترة اللي جاية، الفيديوهات اللي جاية يعني في فكرة لتنظيم دولاب الولاد هتعجبكم جدا جدا جدا. عملتها ومش عايزة اقول لكم انا طايرة بيها ازاي، طايرة بيها بجد يعني. بصوا بقى، دي كده الكوسترات دي انا حاطة عليها الحاجات دي كده، وحطاها في الرفوف بتاعة اليونت. هتشوفوا دلوقتي بالتفصيل لما نيجي نفرش الحاجة مع بعض بعد ما اخلص الحمام. بصوا، هي دي بقى المنظمات اللي بقول لكم عليها. اي حاجة بلاستيك بحط فيها بقى. بصوا دي انا حطيت فيها البرطمان ده، حطيت فيه كده اللي هي الحاجات بتاعة الحلاقة، مكان الحلاقة. والمنظم ده حطيت فيه كده الماسكات، وحطيت فيه بقى البرطمانات دي، حاجة الحلاقة كلها. يعني اي حاجة بلملمها كده في بوكس واحد، بحيث ان يبقى سهل الاستعمال في نفس الوقت، الدنيا ما تكركبش كده في الدروج بتاعة الوحدة. فالدنيا تبقى منظمة وحلوة. ده المنظمات عموما بصراحة اللي بتلم الحاجة كلها في حتة واحدة، بوكس واحد كده، بتحافظ على حاجة منظمة. ولو انت عندك لكل حاجة مكان، آمم، ده لوحده كفيل ان الدنيا تفضل منظمة. بصوا الكوستر ده كده بحط عليه زيوت بستعملها كده لجسمي، زيت ورد، زيت فانيليا. زيت الفانيليا ده ريحته رهيبة رهيبة رهيبة. و... وسبراي كده للجسم. ايه تاني؟ بصوا، هي دي البرطمانات القديمة اللي قلتلكوا عليها. حطيت في واحد الشاور كاب، والتاني حطيت فيه شامبوهات كده، باكيتات كده، فكانت مبعترة كده، فرحت لماهم في البرطمان ده بما اني مش محتاجة استعمله دلوقتي في حاجة برا يعني. ودخلت بقى على السجادة اللي في الحمام. هو ده مش سجاد يعني، هو عتب من تحت كاوتش كده، فهو بيتحط في الحمام اصلا. بس انا بحافظ على الحمام دايما ناشف، فبحب ان انا افرشه. يعني بحب ان انا افرشه علشان بحس ان هو كده مريح اكتر بصراحة. بس غسلته بقى كويس جدا وطلعته كده ينشف.
علشان أنا كنت عاوزة أحط بديل سجاد هتشوفوه دلوقتي معايا. كمان الضرفة اللي في الحمام اللي فوق الغسالة أنا كنت مرتباها ومضبطاها ف ونضفت بقى الحمام كده. أنا مبحبش أصور معاكم أوي يعني تفاصيل الحمام بصراحة، باحس إن مش ألطف حاجة يعني. وبصوا بقى أنا علقت الحاجات دي، البراويز دي كانت محطوطة في الرفوف كده بتاعة الحمام، بس أنا حبيت إن أنا أعلقها كده، حسيت إن لونها لايق شوية على السيراميك. برضه انتوا قولولي رأيكم. وبصوا بقى البراويز السودا دي انا كنت اشتريتها ونسيت اصورها لكم، او نسيت احط الفيديو في فيديو المشتريات. قولي رايكم فيها كده. بصوا هي شكلها ظريفه يعني قوي كده. كنت شاريها من امازون برضو، كان سعرها تقريبا بحدود 60 جنيه او حاجه زي كده. هي خامتها يعني مش احلى حاجه، هي شبه البراويز اللي كنت اللي حطاها معاكم فوق قبل كده فوق البوتاجاز لو تفتكروا في الفيديو بتاع تجديد المطبخ. عليها عبارات لطيفة كده ظريفة يعني. ف أو حسيت إن هي كده هتكسر كده اللون في الحمام وهتخلّي المنظر لطيف، وكنوع من أنواع التغيير والتجديد يعني. كمان دلوقتي أنا هاركّز لكم على بُصّوا أنا هنا باوريكم الخامة يعني مش فظيعة، بس يعني لطيفة. كمان دلوقتي هاوريكم النتيجة النهائية كده بعد ما ضبّطت الحمام. هتحسّوا إن هي شكلها لأ أنا حاباها، حابة شكلها. قولوا لي رأيكم أنتم برضه إيه؟ بُصّوا بقى كده هي دي بديل السجاد اللي أنا حطيته في الحمام. بديل السجاد ده أصلًا كان بتاع المطبخ، بس أنا مؤخرًا لمّا عملنا مع بعض تجديد المطبخ حطيت سجادة أكبر شوية، يعني بديل سجاد أكبر شوية. حسيت إن أنا ليه ما باحطش أكبر، مع إن مطبخي يعني ممكن يتحط فيه أكبر شوية، أعرض من كده شوية. فبُصّوا بقى، بُصّوا شايفين الرفوف اللي باقول لكم عليها هي دي. و وهنا الرفوف دي أنا حاطة عليها الحاجات اللي بنستعملها تحت إيدينا على طول يعني. والمنظم ده كده مش فاكرة أنا كنت قايلة لكم قبل كده والّا لأ، بس ده أنا كنت جايباه كده كان من الحاجات اللي هي ساعات بتلاقوا حاجات في المنشية كده ناس بتبيعها كده، فقُلت هتبقى حلوة وهي نوعها سيراميك كده. فحابة أنظّمها، جبت 2 منظّمة في واحد كده جنب الشاور وواحد تاني جنب على الحوض. لامة فيه كل الحاجات كده زي ما أنتم شايفين. قولوا لي رأيكم كده لون بديل السجاد رأيكم فيه؟ بُصّوا البراويز شكلها برضه، قولوا لي كده الدنيا. أنا حاسة إن تغيير لطيف يعني. أنا بقى حطيت هنا الزرع بتاع الreception اللي هو الكبير ده هنا، حطيته في الحمام علشان أنا هنحط مع بعض بقى الشجرة بتاعة الnew year بقى والكريسماس وكده. دخلت بقى على المطبخ واستعنت بصديقتي رفيقة الدرب ومسحت البخار علشان أنا بُصّوا التنضيفة دي مش عايزة تنضيفة عميقة أوي للمطبخ، هي بس كانت البوتاجاز كان عايز يتعمل كده بالبخار كده تنضيفة حلوة. وفي نفس الوقت الأجهزة، في أجهزة كانت عايزة تتمسح تتلمّع، الأجهزة اللي بتاعة الcoffee corner ال الair fryer كانت عايزة تتضبط برضه. الرخامات، الحيطان، الحاجات دي كده في ضرفة أو ضرفتين كانوا عايزين يتروّقوا، فروّقتهم سريعًا، سريعًا كده. لكن عمومًا الدنيا كانت عندي مستقرة. أنتم عارفين إحنا لسه عاملين قريب تضبيطات في المطبخ، فالدنيا مستقرة إلى حد كبير. على رمضان بقى إن شاء الله بإذن الله بعون الله في حاجة كده هاعملها بسيطة هاغيّرها، هنعمل بقى تنضيفة حلوة كده في المطبخ. فعشان كده التنضيفة دي مش فظيعة، أنا باعمل بس الحاجات اللي هو يعني الأساسية، اللي هي الحاجات اللي أنا بس محتاجة أعملها. بُصّوا هنا بعد ما هانضّف البوتاجاز هاجيب المكنسة بالكهربا ماشي. وهاشفط كده الحاجة اللي جوّه العين نفسها. ده بيخلّي لو في أي فتافيت وقعت أو أي حاجة تتشفط. لو النار عندِك واطية أو لونها متغيّر أو حاجة بتلاقي الدنيا ضبطت. أنا دايمًا باعمل الحركة دي كده من وقت للتاني من فترة كبيرة، بعد كل فترة كبيرة يعني. لمّيت بقى كل الdecoration بتاع الخريف وحطيته في شنطة كده زي ما أنتم شايفين، علشان هنطلّع بقى الdecoration بتاع الشتا. بُصّوا أول حاجة هابدأ بيها بقى الشباك الألوميتال بتاع الreception ده، والشباك بتاعي ده قديم جدًا، فأنا مش باعرف أفُك الإزاز بتاعه، يعني باعرف أفُك السلك بس مش باعرف أفُك الإزاز. وافتكر في مرّة إن أنا فكيت الإزاز ده وما عرفتش أركبه وقعدت أعيط لإنه قديم جدًا، فالقطاع ده تقيل، يعني وزنه تقيل مش زي دلوقتي. القطع بتبقى أحسن وأخف يعني. المهم يعني بانضّفه في مكانه كده، بامسحه يعني الأول باعمل عليه كده بالفرشة، بانزّل كل التراب وبعدين بالمنظف كده بتاع الإزاز زي ما أنتم شايفين كده. يعني هو الفيديو شارح نفسه يعني باحاول إن أنا أوصل في كل حتّة فيه.
الا اذا بقى يعني احدهم كان موجود وشاله لنا وحطه لنا، لان يعني اخر مره شلته فيها انا اتربيت بجد والله العظيم، قعدت اعيط وكانت هيصه لحد ما هو جه وقعد يقلس عليا وكانت حالتي حاله. انا بقى كنت بحط على الشباك ده في الديكور بتاع الشتا، بحط عليه حاجات كده، اشكال كده بالجليتر انا كنت عاملاها من السنه اللي فاتت. انا احتفظت بيها زي ما هي وهعلقها برضو السنه دي، بس للاسف الشديد الفيديو وانا بعلقهم ما اتسجلش، مش عارفه ليه، زعلت جدا. بس هو هيبان لكم يعني في الفيديو الاخراني وانا بصور لكم كده جوله في الاخر كده، هتشوفوا في الاخر وهم محطوطين هتفتكروهم، يعني اللي متابعني وعارف هيفتكرهم. هو عباره عن فوم جليتر كده، الفوم الجليتر اللي بيتباع في المحلات ده، انا راسمه عليه ومقصقصه كده اشكال سنو فليك اللي هو التلج ده وبيوت وحاجات زي كده، فشكله لطيف يعني. غيرت بقى ريسبشن لوضع الشتوي، عشان انتوا لو برضه متابعين هتبقوا عارفين في وضع شتوي للصاله ووضع صيفي. فالوضع الصيفي بيبقى الكورنر بيبقى، الركنه بتبقى تحت الشباك، انتوا ما تستحملوش تقعدوا تحت الشباك نهائي بقى عندي في الوضع في الايام الشتاء. وده السبب الرئيسي اللي بيخلّينا ننقله الناحية التانية يعني، مش تغييره بس بصراحة يعني. وبرضه ده بسبب إن الشباك عندي مش محكم جدًا، مش محكم للآخر يعني، علشان برضه قديم، فدعواتكم كده إن شاء الله ربنا يكرمنا كده ويكرم الجميع بإذن الله، ونجيب حاجات جديدة بقى ونغيّر. بُصّوا بقى إيه ده متقمص الدور أوي، وكان بيبقوا مبسوطين أوي بصراحة في الفقرة دي، يعني الفقرة دي أصلًا أنا باعملها عشانهم، يعني هو الموضوع كلّه تلاكيك كده عشان ننضف ونعمل decoration ونوع من أنواع البهجة يعني. آدم بقى بُصّوا شايفين كان حاطط الطاقية كده ومتحمس للغاية يعني. بس ده شكل الشجرة بقى بعد ما خلصت. ومش عايزة أقول لكم أنا في اليوم ده أصلًا قطّعت سلك النت أصلًا، يعني اليوم ده أصلًا كان مليان حوادث يعني، وأنا بانقل الكنبة كده رُحت شادة سلك النت اتقطّع للأسف، يعني يالّا الحمد لله الحمد لله. حطيت بقى الcushions اللي كنت عاملاها السنة اللي فاتت معاكم فاكرين، كنت باتعلم punch needle جديد، ودي كانت من أوائل الحاجات اللي عملتها يعني. الفيديو اللي جاي إن شاء الله فيه مشتريات بسيطة كده، ففي حاجات decoration صغيرة كده كنت جايباها في للترويزة دي، عشان كده الصينية دي فاضية شوية عشان ما كانوش لسه جم. وفي حاجة برضه للسفرة هتعجبكم قوي، هصورها لكم ان شاء الله الفيديو اللي جاي. ودلوقتي هتشوفوا الحاجات اللي بقولكم عليها على الشباك، الحاجات دي بصراحة بتبقى حلوة قوي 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 وقت الغروب كده او الدنيا بتشتي، بتبقى شكلها تحفة بصراحة. اللي هي دي بصوا شايفين، هي يعني فكرتها سهلة جدا وببلاش يعني تعتبر، فاعتمدوها لو عندكم شباك كده. وبعمل حاجات كمان لرمضان يعني، برضو بعلق على الشباك كده. انا بحب الموضوع ده جدا، انا متحمسه جدا يا جماعه والله لحاجات رمضان، رغم ان معظم الحاجه برضو هعملها بتاع السنه اللي فاتت، بس انا متحمسه اكتر لرمضان بصراحه. مش عارفه مين زيي كده، اكتبوا لي في الكومنتات قولوا لي كده مين زيي. رمضان اللي فات ده كنت مرتاحه نفسيا جدا، ويمكن ده كان اكتر وقت في السنه كلها كنت مرتاحه فيه نفسيا يعني، يمكن عشان الظروف اللي جدت يعني. الحمد لله على كل حال. اللهم بلغنا رمضان يا رب، وامان عليكم امان عليكم، ما تنسوش بابا كده في دعواتكم، كل ما تفتكروني كده او تشوفوا اي فيديو ليا ادعوا لبابا كده بالرحمه، هو كان حد جميل بجد، ربنا يرحمه ويغفر له ويكرمه زي ما اكرم يا رب، اللهم امين. عايزاكم بقى تنزلوا كده في الكومنتات وتكتبوا كومنتات كده وارائكم في كل حاجه، وانا بجد يا جماعه والله انا في اشتياق لكومنتاتكم حقيقي والله. يعني الفيديو مهما يتشاف 1000 مره، يتشاف اكتر يتشاف اقل، هو نفس عدد الكومنتات القليل. عايزه اعرف ليه مش بتكتبوا لي كومنتات، ممكن تكتبوا لي في كومنتات ليه مش بتكتبوا لي كومنتات ليه. اكتبوا لي كومنتات عشان ده بجد بيخلي يعني نفسيتي في السما، بحس ان انا كده بكلم ناس وبترد عليا فاهمين، عشان انا كمان في ناس بجد بتكتب لي كومنتات بجد بستفيد منها يعني. فما تنسونيش في الكومنتات كده، وما تكسلوش انزلوا اكتبوا رايكم كده في كل حاجه، وخدوا ودوا كده معايا في الكلام، هتلاقوني بتكلم معاكم باخد ودي معاكم في الكلام. انا هسيبكم بقى مع الديكوريشن الحلو ده كده، عايشكم الاجواء معايا، ويا رب يكون الفيديو عجبكم. وفي اخر الفيديو دعواتي ليكم ببيت هادي وجميل وبال رايق وقلب مطمن، وهتوحشوني قوي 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 لحد الفيديو اللي جاي، وباي باي.